السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة وصفات وتدابير صحية. إن شاء الله تكونوا كامل بخير. اليوم جبت لكم أقوى مشروب لمواجهة الإنفلونزا وتقوية مناعة الجسم. هذا المشروب فعال جدا في فصل الشتاء، ينفع للوقاية من عدة أمراض، وأنا صراحة هذا المشروب ما نستغناش عليه في فترة الشتاء. راح نحتاج فيه مكونات بسيطة موجودة في كل بيت. نحتاج نصف لتر من الماء، نصف ليمونة، ونحتاج ملعقة من أعواد القرنفل أو أعواد المسمار، هذا هو شكلها، موجودة عند بائع الأعشاب. يعني نحتاج 3 مكونات فقط. وهذا المشروب ينفع لعلاج الأنفلونزا، ينفع أيضا لعلاج السعال بأنواعه، لتسريح الأنف المسدود، ينفع أيضا لطرد البلغم من الصدر. البلغم اللي هو النخمة حاشاكم، إذا عندك النخمة في صدرك راح يخلصك منها تماما. ينفع لتسريح المجاري التنفسية، الأشخاص اللي عندهم ضيق في التنفس يديروا هذه الوصفة وراح تشوفي يعني النتيجة رائعة جدا. إذا راح نحط حوالي ملعقة كبيرة من أعواد القرنفل في نصف لتر من الماء ونحطها على النار حتى يتغير لونها بهذا الشكل، يميل للون الأصفر أو البني. بعدها راح نحط نصف ليمونة قطعتها مربعات صغار بهذا الشكل. إذا في نصف لتر من الماء نديرو نصف ليمونة، ونديرو ملعقة كبيرة أعواد القرنفل ونخلوه يغلي واحد 10 دقائق. وهنا شوفوا البنات، بعد ما نحيته من النار تروحي تجيبي منشفة وتحطيها على راسك وتستنشقي هذاك البخار اللي راهو يتصاعد من هذاك المشروب، يعني راح تستنشقيه ومن بعد باش تشربيه. اذا راكم تشوفوا البخار كيفاش راهو يتصاعد، تجيبوا منشفة بهذا الشكل وتحطوا الرأس تاعكم داخل هذاك الإناء وتبداو تستنشقوا فيه. وهنا ملاحظة مهمة البنات، إذا ما تخلوش يعني السوائل تكتر منكم في هذاك المشروب، يعني إذا كان أنفك يسيل ولا كان عندك تعرق ولا، لازم تمسحي بهذيك المنشفة، ما تخليش السوائل تهبط في هذاك المشروب. نتمنى تكونوا فهمتوني، يعني كي يكون أنفك يسيل مسحيه، ما تخليهش يهبط في هذاك المشروب لأنه راح نشربوا منه. يعني ديري هكذا تستنشقي هذاك البخار حوالي 10 دقائق، ومن بعد يعني بعد مرور 10 دقائق تشربي هذاك المشروب. يعني تفرغي كاس كبير من هذا المشروب. من الأحسن ما ديريلوش السكر، وإذا جاك مر ديريلو ملعقة من العسل وتشربيه. وهذا العملية نديروها في الليل قبل النوم، لازم ما نخرجوش كي نديروها، لازم ما يضربناش الهواء، ما ديروهاش في النهار البنات، ديروها في الليل لمدة 3 أيام. راح تتخلصوا من هذيك الانفلونزا، من ضيق التنفس، من انسداد الأنف، يعني راح يسرح لك جميع المجاري التنفسية. والإخوة والأخوات اللي ما همش مرضى يقدروا يديروها باش يزيدوا المناعة تاع جسم تاعهم، 3 أيام فقط وراح تشوفوا النتيجة رائعة جدا. وكاين بعض الحالات يعني يستمروا في العلاج لمدة 7 أيام، يعني الحالات يعني اللي تكون عندها انفلونزا قوية تستمر لمدة 7 أيام. وهذه هي الوصفة. إذا بالنسبة للنساء الحوامل من الأحسن ما يكثروش القرنفل، يديروا 3 أعواد قرنفل فقط. نفس الشيء بالنسبة للأطفال، ديري لهم 3 أعواد قرنفل، وهذا مكان. وهذه هي الوصفة، تستمروا عليها لمدة 3 أيام قبل النوم. ونتمنى تكون أفادتكم، وإلى اللقاء.